شوفوا la brillance وشوفوا كيفاش حافظت لي على الشعرة ديالي. الشعرة تاعي رقيقه، ماشي تاع سبايغ، على بها نخاف سبايغ، mais شوفوا كيفاش حافظت لي على النعومه تاع الشعرة ديالي، على التغذية تاع الشعرة ديالي، حافظت لي عليها. Bébé Rose، c'est une marque algérienne، la meilleure، je dis bien c'est la meilleure، والوحيده اللي فيها كيراتين و sans ammoniaque، وحتى l'oxydant تاعها فيه الكيراتين. Oui madame، وعندهم هذا المنتج الرهيب هذا، c'est un protéine كي تحطيه في الطاسه اللي تميلونجي فيها الصبيغه، ديري لي قطرة من هذا وعطيني الخبر. La brillance، التغذيه، البروتين، كل حاجه. راني دايرة ماشي صبيغه normale، راني دايرة صبيغه مغذيه معالجة للشعر، voilà. او عبالكم مع Bébé Rose دوك ندير كاع les couleurs تاعهم، parce que مش حنحرق شعري، بالعكس راح نزيد نعالج شعري. كل شهر ندير لكم صبيغه. او.